طيب أقول منورين من ثالث نكنام لآخر نكنام، وأقول أسعد الله صباحكم بكل خير ومحبة، وأهلا وسهلا ومرحبا بكم في هذا الروم الجميل المتواضع الرائع. منورين من ثالث نكنام لآخر نكنام. لهيب أصواتنا يعلو المكان عن حرائر قوميتنا وماضينا، ماذا عن وصايا أسلافنا؟ ماذا حل بتلك العهود المظلمة ليكتب لنا التاريخ العار؟ أقمنا بأيدينا الاستعمار، كسرنا رهبتنا والانتصار، ما هو بشرف فينا وانتفاضة، كتب شعارات ونحن بالوحل، والقوي فينا خائف ومهزوم، أقلامنا حطت الرحال والمجهول، تنادي وتنادي باسم عروبتنا، والله والله يا جماعة الخير لو نادت من في القبور لقاموا ولبوا النداء. العصيان مكبوت ومحرم، وأنت الذي قلت أكبر مجرم، إياك أن تجرؤ ثم إياك أن تجرؤ. شأننا والله عظيم، قبلتنا مهجرنا الأيادي المتصلبة، العناقيد وهما في رقابنا، الزنزانة جبرا في عقولنا، وها هنا أوقفت كتاباتي. هذا شعري ينحني لك حبا، لا أقدر أن أخفي جنوني إليك، تنسيق هذه كلماتي يتطلب حياة غير حياتي، ارسمي لي كوكبا فيه لهفتي، ناديني ببضع همس وقومي، فالعجز بلساني أحبك، تعلمت منك من أنا، تعلمت منك النطق في الحب، لا رأت عيوني غيرك، ما بحت بأنفاسي إلا لك، وقد قبضتها بيدك ونشرت في مملكتي راحتي عشقا، فالعجز بلساني أحبك. أقسمت على حبي لك وعلى أن أكون معك عمرا، الأيام يا حالة فوضى لا تسرع في زماني، ولهفتي تكاد أن تقتلني، بالله عليك كوني معي، بالله عليك كوني معي، فالعجز بلساني حبيبتي، فالعجز بلساني أحبك.
ما في وفا. سلميني هواكي وأتقني حروفي، على عرش حبي وافيتي دروسي، مدرستي حبيبتي أمنياتي، في يقيني أنك أنت معلمي، بشفتيك لمست هوى خواطري، أشعاري هي ملك لك وزيديني، يا أنثى عبثت بقوافلي، انتهيت من صنع مجاذيفي، لأبحر إليك حيث السعادة تناديني، يا كل الغرام أنت، يا كل الغرام، عديني بأن تكوني بأحلامي، وأعدك بأن أكون في يقينك. أشرقت شمسك ساطعة بي، تلامس جروح قلبي تداويني، فأنت محرابي الذي هجرني، وأنت والله أسمى عناويني، اسمك هو سيد أقداري، وعينيك أبدا أجمل وتزيديني، حبا على حبك ولا تجافيني. شيء مما لدي، عناقيد مرصعة على جبال، لا تاهت في أعناقي، حلمي لا زال بتلك بساطته، وعيناي تحكي ما في سردي، قبلة من الحياة، وأشياء عائمة على بحري، لا تأخذوا بالكم وكلماتي، فالقلم المتعجرف لا يقف إلا على هاوية فيها هلاكه. ماذا عنك أمي؟ ماذا عنك أمي؟ هل ستعتزلين قوميتي لأعلن حربا ضيقة مع نفسي؟ المارة في الشارع يعرفون عن جنوني ذاك، فبين السطور كتبت بيتا احتفظت به سنينا، وقلمت أظافري بأسناني. ليس بؤسا حقيقيا يا روني، ليس بؤسا حقيقيا يا أوراق، ليس بؤسا حقيقيا يا صفصف، ليس بؤسا حقيقيا يا أحمد، ليس بؤسا حقيقيا يا سادة، فاعتزال الحب مبكرا أمر صعب، أمر صعب. نازع صمودي وكبريائي، إن غربت شمسي وزالت، انتهى قلبي وسقطت أقداري،
إن نزع حنيني ومات، ليس ذلك بيدي فهم نزعوه، بل ونازعوا صمودي. أنثروا الذكريات وضموها، فها أنا الآن طريح فراشي. كم كانت حكمتي وهدوئي، كم كان كبريائي وقنوطي، فالسلام لم يدينا حبي، وصارت قوايا في كسوري. لن تبيت على أشعاري، وهي ضلت في طريقي. لا تأتوا على قبري وصلاتي، لا تقولوا اسمي في سطوركم، فأنا لا شيئا يذكر. لا كنت يوما في مهاجاتي، فلربما هي آخر ما أكتب، وهي أصعب ما في قصائدي.